إن شاء الله يا جماعة على الموعد بإذن الله. دقيقة واحدة بس. أهلا بيك أخي فؤاد، أهلا بيك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بخير يا اللي كي. إن شاء الله، إن شاء الله السودان بخير يا رب. أهلا وسهلا بالحاجة زهرة، أهلا بحضراتكم جميعا. نعم نعم. الإيمان هو عصب كل ما يدور في الدنيا بالإنسان. نعم، صدقت يا سيد تامر، صدقت. يا أهلا وسهلا يا حاج محمد، حاج محمد أنور، أهلا بيك. نعم أكيد ندعي لأهل غزة، إخواتنا في غزة تحت القصف. أكيد أكيد. ويا جماعة الكلاب هاوس كله فيه مشاكل. حجب الغرف المسجلة، هو لما عملوا التطوير في الكلاب هاوس، التحديث اللي عملوه خلوا موضوع الغرف وموضوع الصالونات وكده، السيرفرات فيها مشكلة. في حد بيأكد ان احنا مرصودين او كده. انا عايز اقول انا بالنسبة لي وانا قاعد في الغرفة ما بلاقيش، يعني ما بشوفش الناس اللي. نعم مظبوط. يعني هرم بيأكد كلامي، بيقول لي مظبوط الموضوع مش. انا كمان بشوف كده يعني. فاحنا هنستنى لما نشوف السيرفرات. الحمد لله احنا عندنا باك اب، كل كلمة، كل كلمة قلناها من اول يوم لحد اخر ثانية مسجلة. ولادي دايما معايا في الغرفة بيسجلوا كلامي مباشرة، ما بيستنوش لما الغرفة تعاد. يعني مش في الإعادة، لا بيسجلوا وهم قاعدين معايا. يعني حاليا دلوقتي ولادي قاعدين، مش يعني مش ولادي أنا باباهم، ولادي على الكلاب هاوس. م? دول ما بيسيبوش يعني، كل الكلام وكل الغرف مسجلة عندهم. والحمد لله، الحمد لله. هو الهدف ان الكلام ده حضراتكم تسمعوا لأولادكم ويبقى في يعني ناس من بعدنا تسمعوا، وناس موجودين عايزين يتعرفوا علينا يسمعوا، ينضموا لينا، زيادة في الاستفادة زي ما بيقولوا بإذن الله. تمام يا حاجة زهرة، مظبوط مظبوط يا حاجة زهرة. احنا النهاردة هنتكلم عن التجسس. يا هرم لو عايز تطلع تقفل الشات اطلع. ازيك عامل ايه؟ أهلا السلام عليكم. عليكم السلام، اخبارك ايه؟ الحمد لله، الله يكرمك يا دكتور. الأسرة كلها بخير؟
الحمد لله رب العالمين. المذاكرة عاملة إيه؟ والله الحمد لله. أنا عايزك تقطّع نَفْسك. إن شاء الله ربنا يسهل. لإن أنا بعد كده بقى إيه، أنت هتخلّص عندك وبعد كده إيه، تنضم بقى، تيجي بقى تتعلّم بقى بجد، لإن يا أنت من رب أنا المرشّحين. مستنيها والله. أنت من المرشّحين يا أفندي، من يا رب المرشّحين في واحد من المراكز، يمكن هي تطلع مركز اليابان، يطلع المركز بتاع ماليزيا. إن شاء الله. إن شاء الله حبيبي. اقفل بقى الشات عشان أنت بتزعل من الشات وبتقول ما بنركّزش وكده. حاضر. ماشي، ماشي حبيبي. وتبقى بعد كده في الغرفة من غير ما أنا أقول لك اطلع، بما إن إحنا لسه بادئين تطلع على طول وتعمل اللي أنت عايزه. أستاذنك أنزل تحت. طبعًا تنزل لإن هنتكلم عن المخابرات. يالّا. حاضر. ماشي حبيبي، شكرًا. بسم الله الرحمن الرحيم. والله على ما نقول شهيد. بادئًا بذي بدء علشان الناس ما تاخدش الكلام في بدايته وتحكم عليه. هنصبر شوية مع بعض علشان نقدر نوصّل الصورة، عشان إحنا هنتكلم النهارده في حاجة شوية مركبة، مش معقدة، مركبة، يعني محتاجة شوية تفكير علشان نقدر نقفز بالمعلومات اللي هناخدها دي لفهم واقعنا. من حيث المبدأ أنا باطمنكم بالنسبة لحال إخواتنا في السودان، وده لازم الموضوع نبدأ بيه. حال إخواتنا في السودان، إحنا زي ما قُلنا، إحنا متأكدين من كلامنا وبنعيده تاني وبنقول إن دول فصيلين بيصفّوا بعض، وإحنا متابعين متابعة دؤوبة، وبنقول لإخواتنا في السودان بلاش الذعر، بلاش الهجرة، بلاش ترك البلد، لإن المواضيع مش هتطوّل. لو في قلق وفي أولاد وفي ناس كبار ماشي، بس نعمل حسابنا إن إحنا راجعين، وراجعين بأسرع ما يكون إن شاء الله. ده بالنسبة لإخواتنا في السودان. إخواتنا في غزة، الحمد لله، الحمد لله. يعني خير، لا تعليق، بس خير. إحنا إن شاء الله عايزين كل شوية كده، لو هم ما يعني إحنا اللي لازم نحرّك الماء الراكد بقى، يعني بلاش السياسة القديمة دي، يبقى إحنا بس مجرد رَد فعل، لأ إن شاء الله هنخلّي رَد الفعل يبقى عندهم هم إن شاء الله. ومش هنكسب من موضوع مظاهراتهم دي كلّها، يعني كلّها أمور مش حقيقية، المظاهرات دي وبتاع واليمين المتطرف ومش عارف إيه ونتنياهو والقوانين والقضاء، ده فيلم وإحنا عارفين مغزاه إيه. لكن الحمد لله دلوقتي إحنا عندنا الريادة في تحريك الماء الراكد. إحنا مستنيين حد يقول لنا عيشوا معاهم كويسين، ولا يقول لهم هم والنبي ارحموهم. إحنا ما بنطلبش من حد الرحمة إلا من الله عز وجل، وإحنا هنعلّم الناس كلّها بإذن الله إزاي المسلم بياخد حقه. آآ النهارده موضوعنا باختصار شديد، إذا كانت الشعوب بتلوم على الحكام العرب، لإنّهم كانوا في منطقتنا العربية، وهنعرج شوية على إيه، على تركيا، عشان في ناس بعتت لي أسئلة كتير بالنسبة لتركيا. فهنتكلم شوية عن تركيا في نهاية كلامنا عن أحوالنا كعرب، لإن النهارده معانا معلومات من وثائق هنزيحها على حضراتكم، وإن شاء الله نخرج من الغرفة وإحنا عندنا فهم جديد للي بيحصل في محيطنا، شايفين بجد إيه اللي بيحصل، مش شايفين كلام إعلام ولا كلام إعلام مصري ولا كلام إعلام إماراتي ولا كلام إعلام سعودي ولا الخرف ده، ولا الجزيرة ولا المنيرة ولا مش عارف إيه، ولا الهبل الإخوانجي اللي هو الإنجليزي اللي تابع للتاج، ولا الهبل اللي موجود في تركيا من الإعلاميين الربع كم، كل الكلام الفارغ ده، ولا طبعا الميديا في اليوتيوب والناس اللي بتجيب أخبار من أي حتة أو يجوا يسمعونا في الغرفة يقعدوا معانا 5 دقايق ويعمل عليهم برنامج. سيبكم من الكلام ده، سيبكم من الكلام ده خالص. النهارده احنا بنقول الحكام والمحكومين انكشفوا. طب ما هم من زمان، انت يا دكتور بتقول من زمان هم خونة الحكام، تصدقوا كمان والمحكومين، يعني الشعوب كمان خاينة، إزاي يا دكتور؟
الشعوب خانت نفسها، وبخيانتها لنفسها سمحت للحكام بإن هم ينغمسوا في بئر الخيانة. دي مش فلسفة. في علم السياسة علشان يحطوا حاكم عليك، اتعلمنا كده من الإنجليز، واتعلمنا كده من البرتغاليين من زمان، واتعلمنا كده من الفرنسيين، واتعلمنا كده من الأمريكان بعد كده بعد الحرب العالمية التانية. اتعلمنا منهم إزاي يحط حاكم ملوث بعد ما يصنع له بيئة ملوثة. احنا عندنا القول القطع من أعمالكم سلط عليكم، بس هم ما يعرفوش الكلام ده. هم بيشتغلوا إزاي؟ أنت لازم تهيئ بيئة ملوثة لكي تضع فيها حاكم ملوث. أنت مش هتحط حاكم، يعني أصحاب المصالح مش هيجيبوا لك حاكم يصلح لك البلد، يصلح لك التعليم، يصلح لك صحتك، ها، يدافع عنك، يمنع اغتصاب أرضك، يمنع اغتصاب ثرواتك. أصحاب المصالح ما لهمش في الكلام ده. أصحاب المصالح بيحطوا الحكام علشان يدوروا الدول دي كأنها شركات، كأنها شركات، أو نعتبر الدولة آلة، آلة، والكنترول بتاع الآلة دي اللي بيفتح كل يوم يرفع السكينة عشان يوصل الكهرباء، أنا أعتبره هو الحاكم، واخدين بالكم؟ واللي واقف على المكنة بيتابع كل ترس ماشي زي ما هو مكتوب له في الكتالوج بالظبط، دول الحكومة والبطانة. اوعى تفكر ان دول وهم واقفين قدام المكنة بيفكروا ان المكنة دي م? بتاكل بعضها من كتر ما هي منهكة، مش قادرة ترتاح. وكل منتج الآلة دي طالع على طول على بره، والمحتسب اللي هو الحاكم والبطانة بتاعته ده بياخد نسبته وبرضه بيطلعها على بره، والآلة عمالة تتآكل من نفسها وعلى نفسها وفي نفسها. ده وصف بسيط إذا كنت عايز تفهم أنت بتتحكم إزاي. أنت ترسف آلة لا تتوقف عن الدوران إلا حينما تنكسر. يوضع بديل ليك ترس آخر، بيكون ابنك، بيكون حفيدك، بيكون أي حد. إذا كنت أنت بتفكر بقى إن في نظرة تانية من الحاكم ليك، يعني يقعد يقول لك إحنا نحافظ على كرامة المواطن، إحنا نحافظ على حياة المواطن، إحنا نحافظ على ممتلكات المواطن. يا ريتك تنفض الكلام ده من دماغك، هز دماغك كده وارمي الكلام ده في الأرض، علشان أنا هحكي لك إيه اللي حاصل في كل ربوع الوطن العربي. وطبعا ممكن نتكلم عن افريقيا وامريكا اللاتينيه، ونتكلم عن جنوب شرق اسيا، ونتكلم، بس انا خلينا في اللي ايه، في اللي احنا عارفينه. لان انا اكتشفت ان كتير من الناس ما تعرفش خرايط، فلما بتكلم يعني كتير من الناس بحضور معانا يعني في الجغرافيا ما كانوش شطار، كانوا بينضربوا في الفصل، فبيقولوا احنا ما بنعرفش انت الاماكن اللي تقصد. تمام، فهنتكلم في اوطاننا احنا. مصر اللي معروف ان جنوبها السودان، ومعروف ان غربها ليبيا، ومعروف ان شرقها فلسطين والسعوديه وبقيه البلاد في الخليج، وفي غربها ليبيا وبقيه البلاد لحد المحيط، يعني تونس والجزائر والمغرب وموريتانيا، م? وجنوبها السودان والصومال، م? وجيبوتي واريتريا واثيوبيا، يعني وفي يعني على جنبها الايمن قبل ما نروح للدول يعني في البحر الاحمر، وفي فوق بقى في الشمال البحر الابيض المتوسط. خلينا في الخريطه البسيطه دي. الحكام بيتم تعيينهم
والموافقة على تعيينهم وفقًا لمنهج ونظرية ثابتة بقى لها حوالي 300 سنة في حكم العالم. الحكومة نفسها، الدولة نفسها بتحكم الشعب جوّه بنفس النظرية اللي هي بتتحكم بيها من برّه. يعني نجيب مثل بسيط، إنجلترا أو أمريكا بتعيّن الحاكم في مصر، وتعيّن الحاكم في ليبيا والسعودية وتعيّن الحكام، تمام؟ كل حاكم مثلًا السيسي في مصر، الناس اللي معاه بيتعيّنوا مش من السيسي، ما ينفعش. هو السيسي بيتهيأ له إن هو بيعيّن الناس اللي معاه، بيتهيأ له. ليه؟ لإنه السيسي ليه مستشارين. المستشارين دول دايمًا بيقولوا إيه، تكنوقراط، يعني ناس جامعيين، ناس متخصصين، ناس مخضرمين، ناس خبرة سياسة، ناس خبرة قانون، ناس خبرة اجتماع، تمام، ناس خبرة اقتصاد. نركّز بقى هنا، دول اللي بيحكموا، لإن السيسي أمّا ييجي ياخد قرار في أي حاجة بيقعد مع الناس دي. طيب، الناس دي يا جماعة مش جاية من فراغ. الرصد بالنسبة للبطانة في الدوائر العُليا ده ما بيجيش من فراغ. بحُجة إيه؟ رئيس الدولة بيوافق على البطانة إنها يبقى فيها رقابة من جهات تانية أجنبية وهي اللي بتعيّن تقريبًا وفقًا للجان وهمية، لإنّهم بيقنعوه إن إحنا بنعرف نختار أمنيًا عشان نحميك. فبيعملوا ده في شكل إيه؟ في شكل دورات بقى للأمن القومي ودورات للمخابرات العامة ودورات للأمن العام الدورات دي برّه. المستوى العالي يعني المستوى الراقي، الدورات دي بتتاخد برّه، في الدول أصحاب المصالح. بيرجعوا الناس دول مؤدلجين. يا ترى هو فاهم هو كان راح برّه اتدرّس له إيه عشان إيه؟ أبدًا، أبدًا. ده الراجل كمان يعني عايز يجيب تقدير في قلب الدورة علشان الترقية. هو اللي في دماغه كُلّه إيه، مرتّبه هيزيد يبقى كام؟ وأمّا هيترقّى هيسبق زمايله في الدفعة والّا لأ؟ ده بس اللي في دماغه. لأحسن تكونوا فاهمين إن إحنا بنتكلّم عن ناس راحوا برّه اتجندوا بقى جواسيس وراجعين عارفين إن هم جواسيس. لا، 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 لا. الجمال إن أنت جاسوس وأنت ما تعرفش إنّك جاسوس، والجمال إنّك تنفّذ مخططات أنا عايزك تعملها من غير ما أقول لك اعملها. أنا بابسّط خالص علشان نمشي مع بعض واحدة، واحدة. أسوأ مخطط يعني لمّا تجيب واحد يخطط لحاجة، اللي هو يدّيك تعليمات موجهة، اللي هو هنعمل كذا وكذا وهنستخدم فيها كذا وكذا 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 وكذا، عشان تعمل إيه، عشان نوقّف مثلًا الجانب ده عند حدود معيّنة. خطأ. أنت المفروض تخلّي الجانب ده هو اللي يعمل اللي أنت عايزه، يوصل للحدود اللي أنت عايزها ويُقف، من غير ما يحس إن أنت بتأمره. في ده بقى في نظريات كتير ومدارس كتير وكُلّه شغّال، دي طريقة الإدارة بالنسبة للدول. ما فيش الإدارة السليمة واللي إحنا واقعين كُلّنا فيها، الإدارة السليمة من خلال أعداء الأمم، هي إنه بيخلّي المواطن أو الموظف اللي في السُلطة أو القيادة سواء كانت عسكرية أو مدنية أيًا ما كانت، أو الوزارة، ها، أو البطانة أو المستشارين، بيعملوا اللي هو عايزه من غير ما يطلب. ليه؟ بيحقق ده إزاي؟ بيحقق ده على الأرض بإنه هو يعرف إزاي يأكد على متطلباته اللي يخلّيك أنت تحاول تدرأها كعيوب عشان يقبلك تبقى موجود. يعني أنت زي طفل واخد واجب ومسحت بالأستيكة أخطاء كتير، بس مش عايز تبيّن علامة الأستيكة. هو شايف الأستيكة وشايف الأخطاء، بس هو متغاضي وبيدّيك 10 على 10. أنت ما تستحقش 10 على 10 ولا تستحق حتى 5 على 10، بس هو عامل نَفْسه مش شايفك، عامل نَفْسه مخدوع، فأنت فاكر إن أنت بتخدعه
ولمّا بتتكوّن دي الأنا بتاعتك بترتضي، فبتعيش إن أنت فاعل، أنت مش فاعل، أنت مفعول بك. طالما إن أنا شايفك وأنت بتغلط، وشايفك لمّا جِبت الأستيكة، وشايفك لمّا مسحت بالأستيكة، وشايفك لمّا عدّلت بعد ما غشّيت، وبادّيك 10 على 10، يبقى أنا باعمل فيك إيه، باعيّشك إيحاء مش حقيقي. فتبُص تلاقي عندنا المستشار من دول والّا الوزير من دول والّا الرئيس من دول والّا رئيس الوزراء من دول، ماشي بيقول يا أرض تهدّي ما عليكِ أدّي، وهو أنا آسف يعني بلغة الناس الطيبين متخوّبر، يعني هو ما يعرفش أي حاجة في أي حاجة في كل حاجة، ما يعرفش فين بيودّي على منين ولا منين بيودّي على فين، لكن بيقنعوه إن لأ ما فيش أحسن من كده. أنتم شُفتوا طبعًا ترامب لمّا طبطب على رجل سيادة الرئيس السيسي وقال إمم، قال ده الراجل بتاعي يعني أو الراجل صاحب الجبروت يعني، إمم، دي عيب، دي عيب، اتاخدت ساعتها برضا، كان لازم يوقفوا عند حدُّه، وقف مين ترامب؟ معلش أنا ما خدتش بالي معلش، ما خدتش بالي إن ترامب هو اللي جايبه وجايب كل الإخوة العرب وكده وبتاع يعني، معلش ساعات بانسى وأنا باتكلم، فترامب يحسِّس على رجل ده، ويحط على رجل ابن سلمان سبورة، ويقعد يشرح عليها الخطط الاقتصادية والتسليح الجديد ها؟ كان ناقص يعني يعمل class يعني يجيب يعني كراسي ويقعّد الناس والأمير محمد بن سلمان يبقى قاعد ماسك السبورة. وبعدين تلاقي ترامب ساب السيسي كُلّه وبَص على الجزمة، يقول له: "جزمتك حلوة." هي الأمور بتمشي كده. طب ما إحنا يعني إذا كنا إحنا كشعوب ناس فقيرة في العقل وما نعرفش مين أعدائنا، لإن إحنا غلابة ما عندناش ثقافة ولا عندنا فكرة وبتاع. طب هم رؤسائنا اللي بيقولوا إن هم بيعرفوا في كل حاجة، عارفين مين أعدائنا؟ يعني محمد بن سلمان بيقول لك أنا السعودية العظمى، وأنا 2030 وأنا. طب يا محمد أنت عارف مين أعدائنا؟ طب الرئيس السيسي أنت عارف مين أعدائنا؟ والّا أنت زيك زي الشعب مش عارف؟ أكيد عارف، ده أنت الرئيس. هو مين أعدائنا يا ريس؟ مين أعداء الدولة المصرية؟ مين أعداء الدولة السعودية؟ مين؟ تقدروا تخرجوا تقولوا مين أعدائنا؟ أنتم بالتأكيد عارفينهم. الغريب إن أنتم عارفينهم، والغريب إن هم اللي معينينكم، يعني بتتلقوا منهم الأوامر ما تخالفوهمش أبدًا، وأنتم تعلمون علم اليقين إن هم أعدائنا، واستخباراتكم بتبلغكم بالتقارير اللي بتأكد مسارات شغلهم على الأرض داخل الدولة، وضد مصالح الدولة خارج الدولة، بس ما حدش فيكم بيطلع يقول الأمريكان أعدائنا، ده حتى ما حدش بيطلع يقول اليهود أعدائنا. في حد في المنظومة العربية بيطلع يقول إن الأمريكان أعدائنا، أو الإنجليز أعدائنا، أو الصهاينة أعدائنا؟ بعض من الشعوب بتنفّس. طيب إذا كانوا القيادات بتاعتنا لأنهم عباقرة وأوتوا من الحكمة ما قد أوتوا، إمم، فأنا بافترض إن هم بالتأكيد عارفين مين أعدائنا. طب إحنا مش فاهمين وبنقول إن أعدائنا الأمريكان، الفرنسيين، الإنجليز، كل من له مطمع على أراضينا، وكل من بيسرق ثرواتنا، وكل من بيمرضنا، وكل من بيدمّر تعليمنا. طيب إحنا فاهمين غلط. هل ممكن رؤسائنا وقياداتنا وملوكنا وسلاطيننا، إمم، وسلاطاتنا يطلعوا يقولوا لنا هم مين أعدائنا؟ طالما إن الصهاينة مش أعداء، الأمريكان مش أعداء، الفرنسيين مش أعداء، وكل الدنيا مش أعداء، أُمّال مين أعدائنا؟ ما لناش أعداء؟ طب كويس، شيء جميل. لمّا ما لناش أعداء، إمم، الجيوش لازمتها إيه؟ الإنفاق العسكري ده لازمته إيه؟ شِرا السلاح بالأمر المباشر ده لازمته إيه؟
السمسرة اللي بتتقطع من جتة المصريين من لحمهم وتمن السلاح. وتكاليف الجيوش. الشعوب مش لاقية تاكل والجيوش ما شاء الله الجيوش كروش. الجيوش مش طالما ان احنا ما عندناش اعداء لازمتها ايه الجيوش؟ طالما انت عامل معاهدة سلام ما بينك وبين الصهاينة والعرب معظمهم مطبّع، واللي ما طبّعش قُلنا قبل كده إنه مطبّع، لإن التطبيع ليه صور كتيرة جدًا. لازمتها إيه الجيوش؟ السعودية بتشتري السلاح ده كلّه ليه؟ الكويت بتشتري السلاح ده كلّه ليه؟ الجزاير بتشتري السلاح ده كلّه ليه؟ مصر الفلوس دي بتتصرف ليه؟ والّا هي تجارة وهمية وعمولات رايحة جاية ومَص في دم الشعوب، والّا هو تشغيل مصانع، والّا إيه بالضبط؟ ده أنا كنت مستشار هيئة المعونة الأمريكية الUSAID. كنت باستغرب من المعونة العسكرية. أنا كنت باراجع العقود اللي هي خاصة بالمعونات الخاصة بالتنمية، يعني طريق، مدرسة، محطة صرف، محطة كهربا، محطة مَيّة، كلام من ده. دول كانوا 800.000.000 ومليار و200.000.000 معونات عسكرية. كنت باستغرب أوي، بعتوا لنا خردة. والكلب محمد منصور اللي هو منتراك ده، محمد منصور بتاع مارلبورو، منصور شيفورليه. ومحمد منصور ده كان مستشارنا العسكري، رئيس بعثتنا العسكرية في واشنطن، عميل كبير أوي، جاسوس من النوع التقيل أوي. إمم. الكلب ده كان بيستلم خردة، والجيش كان بيستلم خردة. ده كان في معدات بتيجي حتى ما بيدهنوهاش هناك، يعني بيبقى الدهان بتاعها رايح، وبتيجي تركن وتتكهّن. بس أنت قدّام العالم واخد مليار و200.000.000 كل سنة شوية خردة. العجيب كانوا ييجوا على الكلب ده محمد منصور ده، كان ييجوا عليه ويقول لك جميع المعدات اللي تستخدم في المشروعات وفي التنمية وكده وبتاع، لازم تكون caterpillar ولازم تكون من منتراك. إمم. ابعت الاسم. المهم لازم مشروعات التنمية تمام، تمام. لازم مشروعات التنمية تمام، تمام. طب إزاي؟ ابقى اكتب لي إزاي عشان أنا سمعت عن الموضوع ده، بس اكتب لي إزاي بيحصل ده. معلش أنا بس على جنب باقول لواحد صاحبي حاجة. المهم حضراتكم، المهم إن المعدات تبقى caterpillar المستخدمة في المشروعات. caterpillar دي الوكيل بتاعها محمد منصور، شركة اسمها منتراك، القطع الغيار منتراك، كله منتراك. بيشغّلوا محمد منصور لإنه عميل صهيوني. طب في كام عميل عميل أمريكي ماشي. في كام عميل في مصر مثلًا كمثال، عشان إحنا بنتكلم النهارده على الحكام والمحكومين وهنكشف عورات الكل. الموضوع ده محتاج 200 غرفة. وما تخافوش الغرف بتتسجل، ما تقلقوش، ما فيش حاجة هتروح. نرجع تاني، يا ترى، يا ترى في كام عميل زي محمد منصور الأمريكان بيوجهوا له الشغل كده وملعلطين معاه؟ يعني مثلًا ممكن نتكلم عن الرزنامة اللي اسمها ساويرس، عيلة ساويرس، نتكلم عنهم من الجد والّا من الأب؟ نتكلم بقى على التفريعات وأوردة الفساد، إمم، أو كيبل الفساد المخطط والمُعيّن. الحمد لله عندنا كل المخططات دي، وعندنا كل الملفات بالتقسيم بكل مليم بيروح فين عند مين، من إمتى؟ من زمان. نتكلم بقى عن الفساد اللي هو عيلة ساويرس مثلًا،
نتكلم عن الروتري، نتكلم عن اللاينز، نتكلم عن النوادي الخيرية، نتكلم على انهم عملوا حاجة عربية اسمها الاورمان، وكل ده لازم روتري ولاينز، ونقول بقى اللايونز دي اللايونز، ها، اللايونز الاسود، ها، والروتري نتكلم عنهم دول، يعني الكنترول بتاع الدول جوه من ناحيه الاقتصاد. الناس دي ازاي بياخدوا التوكيلات، وازاي الناس دي هي اللي بتصب جوه فلوسها جوه جيوبها الفلوس، وازاي الناس دي بتسحب الفلوس لبره، وازاي دمك بينشف، وازاي في الاخر مش هتلاقي تاكل، وازاي وازاي وازاي. هل دي معلومات بالنسبه لكم جديده؟ لو جديده نفصل، لو مش جديده نقفز علشان نقول احنا بنعيش في وسط دول محكومين بعصابات وصل بيهم. معقولة المعلومات دي جديدة؟ ده في حد بيقول لي المعلومات دي جديدة، يا ريت التفصيل. ده أنا فاكر المعلومات دي يعني. طيب، بس كنا اتكلمنا على هامش الأمور دي كتير قبل كده. طب عشان نفصل يا جماعة، في حاجة اسمها نوادي للناس اللي هم إيه الطبقة العلوي، اللي هم الروتري واللايونز، وليها محافظين. يعني ايه محافظين؟ ليها مديرين في كل إيه، في كل مجموعة دول، مش في كل دولة. يعني الشرق الأوسط ده مثلًا متقسّم، مثلًا عندنا مثلًا مدير ليه مثلًا اللي هو شريف والي، كان شريف والي ولحد دلوقتي بقى مكانه. شريف والي ده مين؟ ده يبقى يوسف والي عمه. ده الراجل ده يعني كده إيه، صندوق أسود، تمام. يدخل بقى التقسيم بقى جوّه الروتري وجوّه اللايونز دول، دول بقى اللي يدّوا الشغل بقى لده، وده الوكيل ده يبقى بتاع ده، والوكيل ده بتاع ده، والوكيل ده، لإنه عارفين وكالة يعني فلوس، وفلوس يعني مكاسب، وياخدوا التوكيلات، وبما إن التوكيلات ما بيدفعوش ضرايب. أ مش عارف والله. باقول لكم إيه، معارفك تغيير. يبقى اشرح لي أكتر بقى، ما أنت عارف إن أنا شوية في إمم. ما هو الRotary والLions هم فهّموكم بصفة عامة إن هم ماسون، تمام؟ خلّوا بالكم، طالما أنت عارف الماسون يبقى مش هم الأعداء. يعني طالما وصل لمعلوماتك إن الماسونية هي عدوتك، يبقى هناك من وراء الماسونية اللي صدّر لك الماسونية. لو عرفت عدوك تستطيع إن أنت تخطط لتدميره. فما تعتقدش إن نهاية المشوار الماسونية، لأ، الماسون من أصل لجماعة الكنيسة صرّحت بوجودها، اللي هم البنائين الأحرار. وهم كانوا عبارة عن إيه؟ حراسة بتمشي مع الحجيج للمسجد الأقصى، لحجيج المسيحيين. ما بديش. طيب، الحراسة اللي هي كانت بتمشي مع الحجيج المسيحيين من أوروبا عشان يجي بيت المقدس. الحراسة دي الكنيسة أثنت عليها، وقالت للناس أنتم لو عندكم عشور وعايزين يعني ادوا الناس دي. يبقى الكنيسة اللي وصت على مين؟ اللي هم كانوا بيسموهم بقى حراس الهيكل، أو فرسان الهيكل، أو الهوسبيتاليين. يعني إيه هوسبيتاليين؟ اللي كانوا لما بيجوا مع الأفواج الحجيج وبيوصلوا القدس يسكنوا فين؟ يسكنوا في الhospital، يعني في المستشفى. إيه المستشفى دي؟ مش أي مكان بيتجمّع فيه ناس، بيبقى محتاج تمريض، أو لو في غزوة أو لو في حرب مش محتاجين تمريض. فكانوا الناس دول بيتخفّوا إن هم يقيموا في المستشفى، يقيموا في مكان الاستشفاء، سواء بقى خيمة، بناء. فاتعرفوا بالهوسبيتاليين، بعد كده بقوا حُرّاس الهيكل، تمام، بعد كده حُرّاس الصليب، بعد كده بقوا فرسان مالطا التكية، مضبوط، مضبوط. بعد كده بقى فرسان مالطا، بعد كده بقوا فرسان رودس. إمم، دول تاريخ كبير. بيقولوا لكم بقى إن الماسونية الحالية هي آخر امتداد لهؤلاء الفرسان.
لأ طبعًا. أنا دايمًا الكتاب اللي هم عملوه عنهم، الكتاب الكبير ده دايمًا قدّامي باراجع فيه العديد من التزوير والخلط في التواريخ وفي الأسماء، كتاب مزوّر بالكامل، اللي هو بيتكلم عن الماسونية العالمية، رغم إن هو بيبيع الكتاب ده بيبيع بيع ما فيش زيه في العالم. القصة مش هنا، لو القصة هنا يا جماعة يبقى إحنا عارفين عدونا، وبالتالي ضرب مصالح الماسونية سهلة، ضرب مصالح الماسونية سهلة. كان بيطلع من كل وقت كده يطلع عندنا إيه، فصيل داعش، ماعش، وبعدين طالبان، وبعدين مش عارف مين. طيب، ولا فصيل من دول عبر التاريخ، كان في طبعًا فصائل كتيرة جدًا عبر التاريخ، أنا باتكلم على المعاصرين يعني، ولا فصيل من دول ما كانش عارف إن المفصل هو الماسونية أو الفرسان. الفرسان لمّا كانوا في رودس، في واحد من السلاطين العثمانيين يعني بذل جهد غير عادي عشان يخرّجهم من رودس. في الوقت اللي هو خرجوا من رودس، دخلوا فرنسا وأقاموا في باريس. ليهم موقف في فرنسا مع الملك فيليب الرابع في 1308. فيليب الرابع أصدر تعليماته بمصادرة كل فلوس الناس دي. هو فيليب الرابع ده كان حاجة طيبة جدًا، وكانت زوجته إنسانة يشهد لها التاريخ. إمم، يشهد لها التاريخ. كان أبوها هو حاكم مقاطعة اسمها شامبين، على اسم شامبانيا يعني، اسمها إيه، مقاطعة شامبين. بنته هي اللي كانت متجوزة الملك فيليب الرابع، والملك فيليب الرابع ده حاجة يعني إنسان له قيمة. الراجل ده شاف إن في أسرار غير عادية، وإن البابا نفسه، بابا الفاتيكان، ده راجل يستحق العقاب. فتحفظ على الفرسان، فرسان الهيكل، وصادر أموالهم، ورفض الاعتراف بالبابوية، وجه البابا عنده حبس البابا، حبسه. فرنسا بعد يعني في الوقت ده خرجت، يعني بقى لها كيان قانوني، كيان ديني منفصل تمامًا عن الفاتيكان، ولقوة فرنسا أصبحت هي المركز. لكن في وقت قصير طبعًا هم تخلّصوا من من زوجته، تخلّصوا من زوجته بنوع من أنواع السُم، وصّلها لحالة من الهستيريا في سِن صغيرة، حوالي 34 سَنة اتوفّت، وهو نَفْسه برضه ما طوّلش يعني. دايمًا لهم أذرع، دايمًا الفرسان ليهم أذرع داخل أي بطانة، ده اللي إحنا النهارده جايين نتكلّم فيه، اللي هي فكرة إيه، أنت تحكم لكن محيطك ملكي، أنت تحكم ولكن محيطك ملكي، بطانتك ملكي، على الرغم من إن أنت اللي بتنقّيها، لكن أنا أستطيع. أنت نقّيتها، أنت يعني أنت اخترتها، أنت ما اخترتهاش، أنا أستطيع اللعب بالبطانة وتجنيد البطانة كلّها. ده اللي إحنا دلوقتي بنعاني منّه في بلداننا العربية. طيب، أنت هتتكلّم عن البطانة علشان تحمي الزعماء، ده أنا باعتبر الزعماء من البطانة، أنا باعتبر كل حاكم عربي هو في الرُزنامة بتاعة بطانته هُم الاتنين واحد عندي. طَب هو المقصود إيه؟ المقصود بسقوط ورقة التوت أو أوراق التوت، نأكّد للشعوب، نأكّد للشعوب إن في أحيانًا بقاء الهياكل العظمية دون لحم أو دم أو جلد،
في بعض الأحيان للزومية، اللي هي لزومية الهيكل، اللي هو خيال المآتة. بالمصري يا جماعة خيال المآتة ده، عشان أنا في إخوان كتير جدا عرب بيقولوا لي في كلام كتير بتحكي بالمثل عن مصر ما بنعرفوش. خيال المآتة يا جماعة ده اسمه رجل الحقل أو حارس الحقل، أو حارس الغلة. ده بنجيب عصاية بنعملها على شكل صليب، بس يكون القاعدة بتاعتها طويلة، وبعدين بنلبسها جلابية ونحط على دماغها طربوش أو أي حاجة نربطها كده. تمام. كنا بنحط زمان يعني بطيخة نكون كلناها، يعني ونروح قالينها بتبقى عاملة زي الراس، ونلف حواليها أي خرقة، فالعصافير والطيور لما تيجي تلاقي تفتكر إن الفلاح في الحقل، فيقل شوية موضوع النهم بتاع الطيور لما بتيجي تاخد من الحقل، لأن بيجي أوقات الحقول دي بتخسر كتير جدا من المحاصيل نتيجة الطيور وغير الطيور. فخيال المآتة ده اسمه عندنا خيال المآتة. م? خيال المآتة ده أحيانا هو مش إنسان، عصاية لابسة جلابية، لكنه مفيد. احنا المرحلة اللي احنا فيها يا جماعة مرحلة خيالات المؤت، أو باللفظ الصحيح خيالات المؤاتة. كل الحكام اللي انتوا شايفينهم دول من 60 سنة، وأقول لكم 60 سنة ليه، ما هم إلا خيالات مؤاتة، وما من أحد منهم يستطيع أن يغير أي شيء أو يحسن أي شيء أو يطور أي شيء، أو يقدم أي فائدة لشعبه. يبقى الحكام خيالات مآتة. طب والمحكومين؟ في الحقيقة انت لما تكون بدون محتوى، يعني فارغ من الثقافة، بس بلاش الثقافة الأول، انت فارغ من العقيدة، انت مش جاي الدنيا هباء، انت سراب، انت مخلوق لك دستور، جزء منه انت اللي سطرته بنفسك، وجزء منه انت جيت لقيته. وهنبعد عن تصنيف الديانات عشان ترتاحوا. في ناس بيجي سيرة الدين بعد عنكم بيمغصوا ويدرسوا، لأنه بهيم يهيم دون ملاذ، هايم ملوش أي معنى، شاطح في الدنيا مش فاهم هو رايح فين ولا جاي ليه. فهنخرج يا جماعة الخير، هنخرج. أنا مش عارف مين مستر محمد اللي رافع إيديه. هو مستر محمد حضرتك عارف إن الغرفة ما... طيب قول لي بس حضرتك مين، وطالما أنت مصر يعني. بالغلط، لو بالغلط ماشي، خلاص ماشي خلاص، ولو تحب تتفضل أنا تحت أمرك يعني. المهم، يبقى يا بهوات قلنا إن الحكام خيالات مئات. طب والمحكومين؟ لما تكون فارغ ما عندكش ما تعرفش أنت إيه وليه وفين وإزاي، طب ما أنت تبقى بالظبط خيال مئات. إحنا بنقول حاكم فارغ لأنه ما يعرفش يدير أساسا شعب، ومحدش علمه. وإدارة الشعوب دي مش حاجة كده، هم قالوا له اقعد هنا، حاضر. عندك المشروع الفلاني والفلاني والفلاني اعمله، حاضر. ما تقربش للمشاريع الفلانية، حاضر. سيب الشرطة على الشعب، حاضر. المواطن يتهان ويتحط تحت الجزمة، حاضر. يجوع وياكل غلة مسوسة، حاضر. سيب الزنا وسيب الدعارة تنطلق، حاضر. الزنا والدعارة من التطور، والراجل يتجوز راجل والست تتجوز ست، امين. الخلفة حرام، حاضر، الخلفة حرام.
كفاية خلفة، كفاية خلفة، كفاية جواز، كفاية جواز. يعني نطع ليس له أي قيمة. وبعدين يقول لك وفهمناها سليمان. واحد يقول لك ففهمناها سليمان، والتاني يطلع يقول لك إيه؟ السعودية العظمى، والتالت يقول لك إيه؟ البحرين العظمى. من يومين 3 بيدّي ابنه فيلد مارشال. بتاع البحرين، بيدّي ابنه فيلد مارشال، فريق أول. مش عارف فريق أول على إيه؟ فريق أول فين؟ بيشتغل فين الفريق أول ده؟ ابن ملك البحرين، بيشتغل فين؟ بيشتغل على باب المعسكر اللي جواه الإدارة البحرية للخليج، اللي الأمريكان ما يسمحوش لأي بحريني بالجزمة بأي بحريني يمشي جنب السور. ما هو الأمريكان كانوا بيديروا الأول من البحر، عمليات الخليج وتأمين الوقود وكلام من ده وبتاع. دلوقتي بيديروا من على الأرض، اختاروا كده حتة في البحرين وعملوها وتمام. الفيلد مارشال ابن ملك البحرين ده، الفريق أول ده، على رأي الناس اللي بلغوني يقولوا لي سيد رومل، أو مونتجومري. يا ترى يعني في واحد سخر منهم وعمل لهم حلقة، قال ده رومل ومونتجومري في البحرين. يا ترى الفيلد مارشال ده ابن ملك البحرين ده على ايه؟ فيلد مارشال على ايه؟ عنده كام توك توك مثلا بينظمهم؟ كسف على دمكم. الاخ اللي بيقول لك السعوديه العظمى ده، الحوثيين سففوك التراب يا محمد، سففوك التراب حرفيا. الاماراتيين اللي بيقول لك احنا مش عارف ايه، وعندهم القاعده العسكريه الفرنسيه من اوائل الدول. طب وبعدين؟ وعندهم توني بلير، وبعدين؟ الحوثي لما هزر معاهم عشان هم يغطوا على محمد بن سلمان، يقولوا مش انت بس اللي بتنضرب، احنا كمان بننضرب. لكن هي الامارات انضربت مره او اتنين بس، محمد بن سلمان اتضرب 300 مره. امال فين بقى القبب الصاروخيه؟ القبه. انت محمد صرفت قد ايه؟ صرفت قد ايه على السلاح؟ انت في قعده ترامب اللي حط فيها السبوره على حجرك دي يا ابني دفعت كام؟ والحوثي كل يوم، يا اخي ده كان بيضربك في مواعيد محدده، يعني مواعيد متكرره، يعني كان ميعاد كده الساعه 6 او الساعه 9 تك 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 تك. وانت متخيل انت عندك حليف والامارات اساسا بتضربك. انتوا بقى عايزين نقول عليكم دول ازاي يا ابني؟ حكام ازاي يا ابني؟ يا ابني العبوا بعيد، يا ابني العبوا بعيد، ده احنا شايلين من وراكم الطين. الامن القومي برجاله شايل من ورا الحكام دول الطين، عشان تفضل هياكل الدول دي. عشان تفضل ايه؟ هياكل الدول دي. لان احنا قلنا الهياكل ايه؟ احيانا تبقى مطلوبه خيال مآتة. طيب الشعوب خيال المآتة بقى، الشعوب اللي هي فاضيه، الشعوب اللي هي بقى ايه؟ ضاع منها التعليم ما سالتش، يعني الحكومه ضيعتها من ناحيه التعليم ما سالتش، ضيعتها من ناحيه الصحه ما سالتش. قالت لها ما تزرعيش قمح نجيبه ارخص، قالوا حاضر، انهم حمير زي اللي بيحكموهم. النهارده الرز، احنا في موسم الرز ومفيش رز، ان الشعوب حمير، انهم خيال مآتة. لما يكون الشعب خيال مآتة والحاكم خيال مآتة، لازم اوراق التوت كلها تسقط. فلازم لازم نعري حكام ومحكومين. ونتكلم النهارده عن الجاسوسية، والتآمر داخل الدول العربية في المستويات الأعلى. نبشركم بأن هناك قوائم تحتوي على أسماء مناصب وقيادات في دولنا العربية، تعمل وبشكل مباشر ووفقا لتكنولوجيات جديدة وحديثة وعلوم جديدة. الأنظمة نفسها، يعني مثلا هنضرب مثلا واحد شغال مثلا مع عبد العزيز تبون في الجزائر، من الدايرة الأولى مثلا، مع الرئيس عبد العزيز تبون في الجزائر. بنحترم الناس علشان بنحترم الشعوب
نحترم شعب الجزائر، شعب ال2 مليون شهيد مش مليون شهيد. الرئيس عبد العزيز تبون عنده واحد مثلًا في البطانة بيشتغل معاه. الراجل ده وفقًا للتكنولوجيا الجديدة هو عميل، بس بإيه بقى؟ بالتليفون، بجهاز لاسلكي، بشفرة، بيقابل واحد يقعد معاه على قهوة ويدّي له ورقة في إيده. لا، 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 لا. إحنا دايمًا نقول لكم في جديد في الأدوات. إمم، ما عادش يا جماعة الكلام ده خالص. طب إحنا محتاجين الراجل اللي في نطاق عبد العزيز تبون، الرئيس عبد العزيز تبون رئيس الجزائر، اللي كل يوم بيشوفه مثلًا، نقول مدير مكتبه، نقول حبيبه، نقول صديقه، بيعتاد رؤيته. إحنا محتاجين الراجل ده علشان نقل معلومات أو التجسس. هنقول لكم بقى. بُصّوا يا جماعة، في حادثة كبيرة جدًا حصلت من حوالي يمكن 8 سنين، مش أكتر، ما نوصلش 10 سنين. الحادثة دي ملف انطلب منّي الإشراف والمتابعة عليه. الملف بيقول إن في تسريبات بأصوات العديد من قيادات المخابرات المصرية والأجهزة الأمنية العُليا تم تسريبها، وبدأ النظام يُبتز.